السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شاهد بالفيديو نوة المكنسة تضرب الاسكندرية، رعد وبرق وسيول دون توقف. في البداية اتمنى من اي حد لسه مشتركش في القناة انه يشترك ويفعل زر الجرس وما تبخلوش علينا باللايك. اليكم الفيديو واليكم تفاصيل الخبر. ضربت موجة عنيفة من الطقس السيء محافظة الاسكندرية صباح اليوم، حيث هطلت الأمطار الغزيرة على أنحاء المدينة وصلت إلى حد السيول دون توقف، بالإضافة إلى أصوات الرعد والبرق التي أثارت مخاوف بين المواطنين، وذلك ضمن تداعيات نوة المكنسة التي تتعرض لها المحافظة حاليا. وتسببت السيول في غرق عدد من الشوارع، خاصة مع استمرار هطول الأمطار على مدار الساعة دون توقف، مما تسبب في إصابة العديد من شوارع المدينة بحالة من الشلل المروري شبه التام. كما تسببت السيول في احتجاز المواطنين والمارة داخل البيوت والشوارع ومنعهم من التحرك نهائيا، خاصة في عدم توقف الأمطار الغزيرة التي تهطل منذ الصباح. ودفعت شركة الصرف الصحي بعدد من سيارات الشفط بالإضافة إلى سيارتين للسيول، وذلك للتعامل مع الأمطار الغزيرة، فيما رفعت محافظة الإسكندرية حالة الطوارئ إلى الدرجة القصوى، وذلك لاستقبال تداعيات نوة المكنسة. وفي ظل توقعات هيئة الأرصاد الجوية بزيادة حدة الأمطار على مدار اليوم، قال اللواء محمود نافع رئيس شركة الصرف الصحي في الإسكندرية أن عمال الشركة في الشوارع لسحب المياه المتراكمة ومنع أي تجمعات قد تعوق حركة المرور. وأضاف أن جميع العاملين والمعدات في الشارع لسحب المياه أثناء هطول الأمطار الغزيرة. وأكد اللواء محمد الشريف محافظ الإسكندرية أنه تم رفع درجة الاستعداد والطوارئ القصوى في جميع أنحاء الأجهزة التنفيذية في المحافظة وعلى مستوى الأحياء، وذلك للتعامل مع حالة عدم الاستقرار في الأحوال الجوية وفقا للبيان الصادر من الهيئة العامة للأرصاد الجوية. هذا وقد أعطى محافظ الإسكندرية أجازة للمدارس اليوم بسبب هطول الأمطار الغزيرة وعدم استقرار حالة الجو. وقالت الدكتورة إيمان شاكر مدير مركز الاستشعار عن بعد بالهيئة العامة للأرصاد الجوية أن محافظة الإسكندرية تشهد اليوم وغدا أمطارا متوسطة وتكون غزيرة في بعض الأحيان على السواحل الشمالية من المحافظة. وأضافت أن الأمطار ستكون على فترات طويلة مما يؤدي إلى تجميع مياه الأمطار في كثير من المناطق، والتي تؤدي بدورها إلى حدوث بعض المشكلات. وبناء على التقرير التي أصدرته هيئة الأرصاد الجوية، أصدر محافظ الإسكندرية قرارا بتعطيل الدراسة اليوم السبت في المدارس، كما تم إصدار قرار بتعطيل الدراسة في جامعة الإسكندرية بكافة الكليات والمعاهد التابعة لها. وأوضحت الدكتورة إيمان شاكر أن باقي المحافظات ومناطق الجمهورية مثل محافظة الدلتا تتعرض لأمطار تكون متوسطة على بعض المناطق وتكون قليلة على بعض المناطق الأخرى. وعن أسباب سقوط الأمطار الغزيرة على محافظة الإسكندرية، قالت إيمان شاكر أن سبب تلك الموجة يعود إلى وجود منخفض جوي على السطح، والذي يتزامن معه منخفض جوي آخر في طبقات الجو العليا على ارتفاع 5 كيلومترات من سطح الأرض، مما يساعد على خلق حالة من عدم الاستقرار في الأحوال الجوية، مما يؤدي إلى تكون السحب الرعدية خاصة على المناطق الشمالية. نسأل الله السلامة للجميع، ونسأل الله أن تكون أمطار خير وبركة على الجميع. دمتم في أمان الله وأمنه. بشكركم على مشاهدتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.